قال لك السلام عليكم بعدا. دخلت تدخل ماشي مشكل. قال لك دابا في التتمه ديال هاد التمرين سي لون ميزير اون سويت اس ان اكس، يعني اون سويت، يعني دونك كنبقاو خدامين هذاك لو فيكتور الاخراني سي بريم اللي لقيناه موان. دونك سي لون ميزور بعد بسي بريم غنديرو واحد ميزور ديال اس ان اكس هنا بسي بريم l'état du système. Quel résultat peut on trouver et avec probabilité. Donc S1x les valeurs ديالها les valeurs distinctes معروفين اللي هما h bar sur 2 au moins h bar sur 2. Donc h bar sur 2 عنده plus x و moins h bar sur 2 عنده moins ماشي بلوس او موان ديال اس زد، دابا راه ميزيرو اس اكس فهمت بسي بريم. دونك غادي نشوف الرابي هادشي. دونك دابا خاصني هاد بلوس اكس خاصني نديرها في ليسباس جلوبال، يعني في ليسباس او ديما كنركز خاصني نديرها في هاد ليسباس او ان طونسوريال او دو. هاد او دو هي اللي فيها بلوس او موان. دونك هاد او ان هي اللي فيها بلس اكس موان اكس دابا اللي عندنا حيت اس ان اكس. دونك غندير يعني شنو خصني ندير هاد بلس اكس خاصني نديرها طونسوريال بلس و طونسوريال موان. دونك هادي اللي غنحتاج، شنو غنحتاج لو فيكتور بلس اكس ياك مع موان، هاد هي بلس اكس طونسوريال موان نديرها بحال طونسوريال موان هي كينجمعوهم. هادي شحال كتعطينا بعدا بلس اكس هادي شحال هي 1 سور راسين دو 2 بلس موان هادشي طونسوريال قلنا هاد الموان. دابا انا مع المده ما غنبقاش ندير هادي كامله، غنوريكم يعني واحد لاستويس واحد الميثود ساهله باش غتبقى تلقاها. عندك 1 سور راسين دو 2 دونك بلس موان موان بحال هكا كنشرو. هادي هي بلس اكس برولونجمون ديالها بلس اكس موان. دابا بلا ما نبقى انا ندير نستخدمها بلس اكس موان ديما غتبقى دير ديما هاد الموان اللي كاينه في ليسباس الثاني غتبقى ديما تكون هنا. الا لاحظتوا هنا موان هنا موان شكون اللي تيفاغي كتفاغي هادي كتكون المره الاولى بلس والمره الثانيه موان حتى ميزيرو اس ان اكس. وهنا كاينه بلس. علاش بلس؟ حيت قلنا في بلس اكس كاينه بلس في القاعده هي 1 سي راسين دو 2 بلس موان. هادشي اش كنديرو دابا الا بغينا بلس اكس بلس اكس بلس بلا ما نديرو هادشي هذا نورمالمون هي بلس اكس طونسوريال بلس. دونك هي غتكون هي 1 سور راسين دو 2. قلنا الخطره الاولى هادي بعدا غتبقى فيكس بلس في الثانيه. دونك هادي مره غتكون بلس يعني بلس قلنا بلس. قلنا الخطره الثانيه غتكون في هادي موان في القاعده يعني موان بلس يعني هادي كتبقى فيكس. هادي اللي كاينه هنا نتمنى انها تكون باينه باش مابقاوش تضيعوا الوقت. دونك درنا برولونجمون ديال بلس اكس يعني موان. دونك دابا يمكن لي نحسب لا بروبابيليتي دو تروفي اش بار سير 2. دابا قبل ما ندير هادي باش نشرح لكم اش بار سير 2 دابا شنو هما لي فيكتور ديستانك. حيت هاد اش بار سير 2 ديال اس ان اكس اللي معرفه في ليسباس الاول سواء غتكون عندها بلس اكس موان سواء غتكون عندها بلس اكس بلس. دونك دو فالور بروبر حيت هادي هي اللي كتعطينا يعني الفالور بروبر ديال هذا الفيكتور بروبر ديال اس ان اكس. هذا هو قلنا الاول هذا الاول هذا الثاني هذا ليسباس الثاني يعني هادشي خصكم تراعيو ليه. دونك دابا بغيت نحسب لا بروبابيليتي دو تروفي اش بار سير 2 راه ساهله. عندنا الفيكتور بروبر الاول اللي هو بلس اكس بلس اكس موان سكالير شنو
دابا راه قلنا سي لون ميزير اونسويت دونك تابعا بسي بريم. ليطا دو سيستيم ديالنا دابا راه هو بسي بريم ماشي بسي زيرو. اللي دار بسي زيرو راه زيرو نيت، راه ما يعطلوش البروف زيرو. دونك غنضربها في بسي بريم موديل كاري. دونك نحسبو هادي. دابا انا ما بقاش نطول، دابا نورمالمون خصني نحسب بلس اكس موان فوا سكالير هادي. فين هي بلس اكس موان؟ بلس اكس موان فين هي؟ ها هي اللي درنا لها برولونجمون. دابا هادي غندير لها سكالير. هادي شنو هي بعدا؟ هادي هي موان موان قلنا. غنشوف انا هادي الا دورت عليها واش فيها موان موان، هادشي اللي غنشوف. دونك كاينه موان موان فاش مضروبه سي راسين دو دو. بلاتي مازال ما ساليناش بعدا نديرو بلس فيكتور بروب الثاني راه ما ساليناش. بلس اكس بلس سكالير بسي بريم او كاري. هادي قلنا عندها موان موان اللي مضروبه في 1 سور راسين دو دو. دونك هادي غتعطينا 1 سور راسين دو دو كاري. غنجيو دابا الثانيه هادي اللي حسبنا قبيله درنا لها برولونجمون. هادي واش فيها موان موان؟ الا لاحظتو ما فيهاش. باش مابقاش نطول في الكالكول راه امتحان نعطيكم ميثود باش ما تغلطوش. ما فيهاش موان موان دونك زيرو بلس زيرو او كاري. دونك بلس زيرو زيرو او كاري. دونك غتعطينا 1 سور راسين دو دو او كاري اللي هي 1 دومي. هادي بي دو اش بار سير دو. صافي نتمنى تكون باين واضح. المهم حتى اللي ما فهمتش شي حاجه راه لي كومونتير، راه النمره ديالي تما صيفطوا لي ميساج الا قدرت نجاوب راه غنجاوب. المهم راه كنحاول نشرح بالديتاي. دابا غنمشي لموان اش باغ سير دو. دابا يلاه حسبنا بلس اش باغ سير دو. دابا بنفس الحاجه اللي درنا بلس اش باغ سير دو غنديروها موان اش باغ سير دو. غير خصنا نعرفوا ان موان اش باغ سير دو الفيكتور بروبر الاسوسي ليها هو موان اكس. كنرمزنا ليه موان اكس اللي هو كيساوي 1 سي راسين دو دو بلس موان باش تعقلوا على اللي فيها المو هنا كتكون فيها المو باش تحفظوا هاد غير. دونك دابا هادي راه في ليسباس قلنا الاول، راه باقي في ليسباس خصنا نديرو لها طونسوريال برودوي طونسوريال، يعني خصنا نديرو لها البرولونجمون باش يمكن لينا نحسبوها في ليسباس جلوبال. حيت ليطا دو سيستيم كيكون عندنا في ليسباس او ماشي في ليسباس الاول. دونك شنو غنحتاج باش غنحسب هادي؟ غنحتاج هاد الموان اكس هادي غنرمز ليها بحال هكا طونسوريال بلس هاد موان اكس هذا هو البرودوي طونسوريال بلس اللي هي كنرمز لها نيشان موان اكس بلس هي باش تولفو. صافي غير هاد موان اكس راه هو هذا راه موان اكس هو هاد لا كونتيتي. غدير لها طونسوريال بلس وغتحسب شنو غتلقى. وريتكم الطريقه قبيله هي 1 سور راسين دو دو. شنو هادي الخطره الاولى كتكون فيها بلس، ها هي طونسوريال بلس يعني بلس بلس. كاينه في القاعده موان ندير موان. دي الطريقه السهله. الخطره الجايه شنو غتكون في ليسباس الاول غتكون موان وهادي كتبقى فيكس قلنا يعني غتولي موان بلس. دونك هادي هي موان اكس بلس حيت موان اش بار سيغ دو عندها في الاول موان ديما تابع ليسباس الاول. دونك غنحتاج اخر. شنو غنحتاج؟ موان اكس موان اللي هي موان اكس طونسوريال موان اكس طونسوريال موان شحال كتساوي 1 سور راسين دو دو. دابا شحال من واحد كيحضر التيدي كيشوف استاذ كيديرها بالزربه راه كيصحابلو ساهله ماشي شي حاجه. هو ما كيبسطش. هذا هو المشكل في لافاك كيبسطوش. ما فهمتش علاش هذا التساؤل كبير هذا ما عرفناش. المهم حتى البروف يقدر يكون مضغوط ما عرفناش مسكين الظروف ديالو خصو حتى هو ستريس انه خصو يسالي لا سيغي راه ما يقدرش. المهم الظروف ديالو ما نقولوش. دونك الخطره الاولى قلنا هاد موان اكس كتكون عندها بلس مع هاد الموان كتبقى فيكس. ساهل هاد في الاول كتكون بلس هادي عندها بدا 1 سور راسين دو دو بلس على حسب هاد القاعده. دونك غتكون بلس قلنا هادي فيكس موان قلنا موان ديال القاعده غتكون موان وصافي. اين فوا كتحط لي فيكتور بروب
كنحسب لا بروبابيليتي. دونك بي دو موان اش بار سي دو. شنو هما لي فيكتور بروبر قلنا ديالها؟ هما هادو اللي درنا لهم برولونجمون، هاد الجوج اللي هي عطينا موان اكس فوا بلس فوا بسي بريم موديل او كاري بلس موان اكس موان فوا بسي بريم او كاري. صافي. وهادي ساهله باش نحسبوها. غنمسح هادي ونشوف، نتمنى تكونوا كتبتو هادي. غنمسحها دابا. دونك دابا غيبقى الكالكول. دابا انا باش نكالكول هادي بالزربه ما بقاش نتعطل. غنشرح لكم كيفاش، ماشي شي حاجه كنصنعو شي صاروخ، ساهله. كنجيو موان اكس بلس قلنا هاد سي بريم راه هي موان دونك غنمشي لهاد موان اكس بلس اللي حسبت، نشوف واش فيه شي موان. هذا ما فيش موان دونك هذا سكالير بسي بريم ايكالا زيرو اوتوماتيك. هذا غيعطيني زيرو او كاري اللي هو زيرو. دونك غنمشي لموان اكس موان هو هذا. دونك هاد موان اكس موان فيه موان كاين واحد ناقص. دونك لا بروبابيليتي نيشان غتعطيها لك الكويفيسيون اللي نضرب في موان اللي هو موان 1 سور راسين دو 2 اللي هو قلنا الاول فيه زيرو او كاري بلس موان 1 سور راسين دو 2 او كاري. هذا درت نبسط لاقصى درجه باش نتمنى ان يبان هادشي ما بقاش هنا. دونك كتعطينا 1 دومي دي موان اش بار سير 2 بي دو موان اش بار سير 2. دونك هادي هي ريزلت و سي نورمال، يعني لا سوم دي بروبابيليتي راه. دونك هنا فين كتحس براسك راه غادي مزيان، كما راك غادي مزيان. دابا هادي ساليناها. دونك اس ان اكس قال لك ميم كيستيون سي لا ميزير دو اس ان زد ا دوني بلس اش بار سي 2. دابا شحال من واحد ما غيفهمش هاد السؤال، فهمتي؟ شحال من واحد، يعني ماشي غير نتوما حتى انا اول مره باش خدمت هاد التمرين ماشي نقول لكم راني طاحت عليا الفكره في السنه، لا ضروري تغلط، ولكن التعلم شنو هو والاستفاده من الخطا. اللي تيقول لك انه ما كيغلطش عارفو راه ما كيدير والو، ما كيتعلمش. هذا التعريف ديال التعلم والتفوق في ضروري تغلط المره الاولى، يعني خصك تفهم السر من الغلط، خصك تفهم. دونك نمسحو هادي. دونك ندوزو قال لك سي لون ميزير مي قال لك لا ميم كيستيون سي لا ميزير ميم كيستيون قال لك سي لا ميزير دو اس ان زد غيعطينا بليس اش بار سير 2. شنو بغا يسولك هنا؟ ميم كيستيون علاش تابع هذاك لو فيكتور ديتا فاش حددنا بسي بريم نرجعو بالوار، يعني ميم كيستيون لا هي. دونك انا عندي الاحتمالات، ما عرفتش البروف شنو قصد ميم كيستيون، واش غتحسب موالها لي بروبابيليتي ولا غتحسب غير فيكتور ديتا بسي سكوند غنسميه بسي سكوند وتحبس، ولا غتزيد تحسب. حنا غنديرو الاحتمالات تاعنا كنقراو دابا الاحتمالات غنديرو ما عرفناش حيت كيستيون ما واضحاش كما تنقولوا، ما حطاش واضح. حنا غنديرو دونك الفيكتور ديتا اللي غيعطيني بليس اش بار سير 2، يعني شنو بغا يقول لك في هذا السؤال؟ تعطيني الفيكتور ديتا اللي هو بسي بريم بسي سكوند شحال تساوي. هذا هو الاول، عاد يمكن نحسبوا البروبابيليتي. هنا بغا يقول لك عطيني هذا اللي كيعطيني غير بليس اش بار سير 2 ماشي مو اش بار سير 2. هذا هو المعنى ديالو. دابا الاحتمالات باش تكون عندي بليس اش بار سير 2 وانا كنميزيرو اس ان زد. شنو هو الاحتمالات؟ اس ان زد فين كاينه؟ في السباس الاولاني. دونك الاحتمالات كاينين هو سواء غنلقاو بليس حيت هنا تتهمني الاسباس الاول، سواء غنلقاو بليس موان حيت هذا ما شغليش فيه، حيت انا الاسباس الاول اللي تكون فيه بليس حيت بليس اش بار سير 2. دونك هادو هما لي فيكتور ديال الاحتمالات اللي غتكون فيها بسي سكوند، يعني لا كومبينيزون لينيير اللي غتكون لينا في هاد بسي سكوند. دونك غنشوف ثاني حاجه شنو كندير، غنشوف هاد لي فيكتور بجوج واش كاينين في بسي زيرو. غنشوف بليس كاينه ها هي، بليس موان كاينه في موان اش بار سير 2 كانت عندنا غير موان داكشي علاش حطينا موان. دابا شنو غتكون بسي سكوند؟ بسي سكوند غتكون واحد لا كومبي واحد الكويفيسيون بعدا ديال نورماليزاسيون
فوا لا كومبينيزون لينيير ديال بلس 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 موان. لا كومبينيزون لينيير. دونك هاد الفا باش غنحددو قلنا تنحسبو لا نورم ديال هادي اعتبروها بحال اي وهادي جي اللي كنا تنقراو في يعني في الليسي في لا ميكانيك. سي ان فيكتور يعني فيكتور انيتير يعني فيكتور دو باز. دونك يعني الا بغينا نحسبو لا نورم ديال هادي هي راسين ديال ان كاري بلس ان كاري، حيت هادي مضروبه في واحد وهادي مضروبه في واحد اللي هي راسين دو دو. دونك هاد الفا شحال كتساوي؟ هي واحد المقلوب ديال هادي باش يكون هاد بسي سكوند نورمي. هذا هو الهدف. دونك خصها تكون هي ان سور راسين دو دو باش يكون بسي سكوند نورمي. هنا غتكتب pour que psi seconde est normé. Pour que elle est normée, donc c'est qu'on alpha égale 1 sur racine de 2, donc psi seconde, les bras, on voit 1 sur racine de 2, plus moins. Normalement, tu es à l'eau, normalement. Donc, on va faire des probabilités, c'est là. عندك بسي سكوند يعني دونك هاد اس ان زد غتميزيري اس بسي سكوند في يعني اس ان زد غتميزيرا في ليطا دو سيستيم اللي عندنا هو بسي سكوند. دونك الا بغينا لي بروبابيليتي يعني الا مشينا الا كنا غنميزيرو اس ان زد في هاد بسي سكوند كنا غنميزيرو على حساب بسي سكوند. الا ميزيرينا اس ان زد لي فالور راه باينين هما اش بار سير 2 هما اش بار سير 2. الا كنا غنميزيريو هاد بسي سكوند ميزيرينا في اس ان اكس شنو غيكونوا؟ هذا عنده بلس وهذا عنده الموان. كنا غنميزيريو هنا في اس ان اكس غتكون عندنا اش بار سير 2 موان اش بار سير 2. هذا فيكتور بروبر راه موان اكس ما تقولش ليا موان وهذا بلس اكس. دونك ندير الكالكول ديال لي بروبابيليتي راه ساهله. انا غندير ديال اس ان اكس هذا بعدا راه باين هادي الفيكتور بروبر اسوسي لها ماشي هو بليس هو نورمالمون غندير لي طونسوريال بليس باش نديرو في لا باز هذا طونسوريال يعني المهم غنديرو طونسوريال بليس المهم تجي طويله. المهم نتوما راه تعرفوا تكالكيليو ساهله فاسيل يعني بوغ بليس اش بار سير 2 هنا غتكون عندك جوج سوا بليس سوا بليس موان حيت هاد لا باز اللي كتهمنا. هنا عاوتاني كاينين جوج سوا غتكون موان بليس سوا موان ويجي الكالكول ساهل ماشي شي حاجه. يعني الا بغيتي تحسب البروبابيليتي ديال هادي غدير الفيكتور بروبر فوا بسي سكوند او كاري بلس هاد لو فيكتور بروبر بغا فوا بسي سكوند او كاري وتحسب حتى لا ميم شوز بالنسبه لهادي. انا غادي ساهل نمشيو لاس ان اكس نحسب لكم غير الاولى والثانيه نتوما غتحسبوها باش ما نضيعوش الوقت. مازال لي كيستيون خصنا نجاوبو عليهم. دونك غنمشيو نحسب ديال اس ان اكس يعني لا بروبابيليتي غنميزيرو دابا بالنسبه لهادي اش بار سير 2 شحال غتعطينا. قلنا هادو اللي درناهم في المثال الاخر بلا ما نبقى نعاود غندير ريزلت نيشان راني شرحت بلا ما نبقى نعاود. دابا هادي غير في اس ان اكس قلنا خصنا نديرو جلوبال. دونك غتكون عندنا بلس اكس سوا تكون بلس اكس بلس فوا بسي سكوند كاري بلس اكس موان فوا بسي سكوند او كاري. دونك نحسبو نرجعو لبلس اكس بلس قلنا فيها هي 1 سور راسين دو 2 1 سور راسين دو 2 غتكون بلس وغتكون فيها بلس موان يعني غتكون هادي يعني غيكون فيها بجوج هما غيكونوا في السكوند فيها بلس وفيها بلس موان. نتوما غتعاودو تحسبوا بشويه عليك ترجعوا للفيديو قبل غتفهموا شنو تندير. دونك بليس هنا غتكون يعني غيكونوا بجوج بالنسبه لهادي بالنسبه لبليس اكس موان غتكون بليس موان وغتكون موان بالنسبه
la probabilité de trouver h bar sur 2 في بسي سكوند. دونك يعني قلنا بليس كاينه هنا، حيت هانتوما باش تعرفوا شنو تندير بليس اكس بليس هادي حسبناها هي 1 سور راسين دو 2 في المثال الاخر بليس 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 موان. لا هادي غتفيكسا، هادي غتفيكسا مرة غتكون بليس مرة غتكون موان، هي هادي موان بليس يعني حنا فيها بليس. دونك بليس بليس كاينة بالنسبة لهادي غتعطينا 1 سور 2 يعني بي دو اش بار سير 2 غتعطينا هي 1 سور راسين دو 2 او كاري. بالنسبة لبليس اكس موان، المهم انا غنديرها لتحت باش تفهمو، بليس اكس موان غتكون هي 1 سور راسين دو 2. شرحت قبيله كيفاش كنديرو، غتكون عندك بليس موان الخطرة الجاية غتكون بليس غتولي موان موان. ساهل ماشي شي حاجة صعيبة، شرحت قبيله نرجع. دونك غنشوف لي كويفيسيون تاع بليس موان كاينة في بسي سكوند، كاينة كاين موان موان ما كايناش، دونك كتبقى 1 سور راسين دو 2 او كاري. دونك بليس موان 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 دونك هي هادي دونك بليس 1 سور راسين دو 2 اللي هي عطينا دونك نتمنى ما نكونش درت شي ايوا. المهم دونك الا بغيتي تحسب لا بروبابيليتي ديال موان اش بار سير 2 خصنا نلقاو بعدا زيرو، هذا هو المعلومة. حسبنا الأولى الأولى لقينا دونك بالنسبة لموان اش بار سير 2 غنلقاو هو لو فيكتور بروبر هو موان اكس اللي هو 1 سور راسين دو 2 بليس موان لو موان. دونك ملي غنبغي نحسب لا بروبابيليتي قلنا كاين سوا غنلقى موان اكس سوا غنلقى موان اكس بليس ولا موان اكس موان. دونك بي دو موان اش بار سير 2 سوا غنلقى موان اكس بليس فوا لو بسي سكوند كاري سوا غنلقى موان اكس موان. تحسب هادشي راه ساهل، يعني راه الا فهمتي داكشي اللي باغي يجي كتحسب ساهل. المهم موان اكس بليس قلنا غيعطينا 1 سور راسين دو 2 في الاولى غتكون بليس بليس يعني غتكون هي 1 دومي. المهم نتوما غتكملوا الكالكول ديالها. المهم هذا راه مطلوبات في السؤال، انا غير نزلتها من راسي حد بسي سكوند الحساب عندنا حد واحد بسي سكوند. نمسحو هادشي. المهم هادشي راه باين راه مصايبش، انا زدت انا كنزيد نتعمق شويه صافي. دابا قالك في السؤال الماجي قالك le système étant de l'étape C0 écrit plus haut on mesure simultanément S1Z S2Z. دابا غندير واحد الميزور سيمultanément ديالاش الاول S1Z الثانيه S2Z فين في C0 اللي عطاونا الفوق. دونك لي كا بوسيبل باش غنميزيريو جوج كاين بزاف. سوا غنلقاو دابا هادي راه عندها بليس اش بار سير 2 لي فالور بروبر ولا موان اش بار سير 2. هادي حتى هي كذلك بليس اش بار سير 2 موان اش بار سير 2. دابا لي كا بوسيبل ملي غنميلونجيو هاد ميزير سوا غتكون بليس اش بار سير 2 بليس اش بار يعني غيكونوا 4 الحالات، سوا بليس اش بار سير 2 بليس اش بار سير 2 سوا موان اش بار سير 2 موان اش بار سير 2 يعني هادي ديال اس 1 زد ودي ديال اس 2 زد. سوا غتكون بليس اش بار سير 2
موان اش بار سير دو، يعني كاع لي كا بوسيبل حتى غتميلونجي، غتميلونجي داكشي ديال لي فالور بروب غيجي سوا موان اش بار سير دو بليس اش بار سير دو، يعني 4 كا بوسيبل هما اللي كاين. دونك هادو ايدونتيك، دونك هادشي اللي غيكونوا يمكن طابين لو ريزلتا ايدونتيك. دونك هذا ريزلتا ايدونتيك، ندير لي ايدونتيك هنا، يعني هنا ماشي مهم ايدونتيك او اوبوزي. دونك هادو اوبوزي، دونك هادي مو اش بار سي دو بليس غيكونوا اوبوزي، يعني غنحسب لا بروبابيليتي دول لو كا فين غيكون عندنا لو ريزلتا ايدونتيك و اوبوزي لا بروبابيليتي. دابا بما اننا ميزيرو هنا اس 1 زائد اس 2 زائد باينه، دونك غنسميها بي ايدونتيك بروبابيليتي ايدونتيك. شحال كتساوي ايدونتيك يعني سوا بليس بليس سوا موان موان. دونك بليس بليس هادي كوريسبوندون بليس بليس وهادي موان موان، هادو هما لي فيكتور بروبر، يعني سي زيرو كاري بليس لو موان موان سي زيرو كاري. نجيو نحسبو بليس بليس سكالير بسي زيرو، بسي زيرو مسحتها ماشي مشكل. دونك بليس بليس فوا بسي زيرو، دونك غتبقى ان دومي او كاري، يعني هادي غتعطينا ان دومي. شرحت لكم قبيله ان دومي كاري. كنشوفو الكويفيسيون اللي في بسي زيرو اللي مضروب في بليس بليس هو ان دومي، يعني الاخرين يبقاو زيرو. دونك ان دومي كاري بليس موان موان فوا بسي زيرو، موان موان مضروب في الكويفيسيون في 1 سور راسين دو 2 في بسي زيرو، يعني دونك الكويفيسيون مضروب في لو تيرم ديال بسي زيرو هو 1 سور راسين دو 2 كاري. دونك فينالمون غنحسبو غنلقاو 1 سور 4 بليس 1 دومي، 1 سور 4 بليس 1 دومي. دونك هي 0 هي 3 سور 4، دونك 3 سور 4 0 75% عادي نسبة ديال الاحتمال بي ديال ايدونتيك. دابا بي اوبوزي، اوبوزي هنا شنو هو الفيكتور الاسوسي اللي هو بليس موان، يعني بليس ديال هذا الاول موان هذا موان بليس. دونك بي دو اوبوزي probabilité باش نلقاو لي ريزلتا اوبوزي سي لا سوم. هادي او ما صحش ليكم نقول هنا راه او تنقولو في الاحتمال هو لا سوم بي اوبوزي. دونك غتكون بليس موان لي فيكتور بروبر هما هادو بليس موان فوا بسي زيرو كاري بليس موان بليس فوا لو بسي زيرو او كاري. دابا نديرو برودوي سكالير هنا برودوي سكالير هنا، يعني غادي ساهله بليس موان فوا بسي زيرو او كاري هي ان دومي بليس موان اللي كاين في ليكسبريسيون ديال بسي زيرو الكوفيسيون مضروب في بليس موان هو ان دومي، دونك ان دومي او كاري. دونك غتكون ان دومي او كاري بليس موان بليس. غنشوف واش كاينه موان بليس في ليكسبريسيون ديال بسي زيرو ما كايناش، دونك زيرو هادي بليس زيرو كاري هادي زيرو، دونك غتبقى 1 سور 4. دونك لوجيك 3 كار بليس لا سوم دو بروبابيليتي ايكال، دونك هادشي اللي تنديرو راه لوجيك. نتمنى ان هادشي يكون باين. غنحبس هنا باش ما نطولوش بزاف، ما بغيناش نديرو شي فيديو طويل بزاف باش ما يكونش ممل. راجعوا هادشي اللي كندير وان شاء الله غيكون خير. هادشي اللي غنقول لكم، واللي ما فهمتش الهيبه راه لي كومونتير. يلا بون شونس.